شعور غريب يداهمك فجأة دون سابق إنذار. تشعر أنك لست وحدك، رغم أنك في الحقيقة جالس بمفردك في الغرفة، كأن هناك من يراقبك، نظرات لا تراها لكنك تستشعرها، كأن عينا خفية ترصد كل حركة، كل تفصيلة صغيرة فيك. إن راودك هذا الشعور من قبل أو لازمك في لحظات كثيرة، فأنت حتما بحاجة إلى مشاهدة هذا الفيديو حتى النهاية، لأن ما ستسمعه اليوم قد يغير نظرتك لنفسك وللعالم من حولك. هذا الفيديو ليس مجرد تحليل نفسي أو استعراض علمي، بل هو مرآة ستكشف لك ما يجري داخل عقلك بصمت. لماذا تشعر أنك مراقب؟ هل هو مجرد وهم، أم ثم سبب خفي أعمق بكثير مما تتخيل؟ هل هو اضطراب، أم موهبة، أم لعنة متوارثة؟ وما علاقة هذا الشعور بعلم النفس، بعلم الاجتماع، بالذكريات الدفينة، باللاوعي الجمعي، وبالروح ذاتها؟ في هذا الفيديو ستفهم لماذا ينتابك شعور بأن أحدا ما يراقبك، حتى وإن كنت وحدك. ما الذي يحدث في دماغك في اللحظة التي يظهر فيها هذا الإحساس؟ هل هو علامة على اضطراب نفسي، أم دليل على حدس عال وذكاء حاد؟ وسأجيبك عن سؤال ربما لم تتجرأ على طرحه من قبل: هل أنا حقا مراقب، أم أن ما يحدث ليس إلا خدعة من عقلي؟ أعدك أن هذا الفيديو لن يمنحك مجرد معلومات، بل تجربة شعورية عميقة ستخرج منها أكثر وعيا، أكثر هدوءا، وأقوى بكثير مما كنت عليه. هذا ليس مجرد فيديو ستمر عليه مرور الكرام، بل تجربة ستشعر بها وربما تغيرك إلى الأبد. فلا تركز في الشاشة فقط، بل ركز أيضا في داخلك. الآن خذ نفسا عميقا، وهيا نبدأ الحكاية من بدايتها. فضلا لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة. أتعلم ما الغريب في هذا الشعور؟ أنه يأتيك بلا استئذان ويغادر دون وداع، يجعلك تلتفت خلفك، لا لأن هناك من يناديك، بل لأن هناك شيئا غير مرئي يضغط على ظهرك. وهنا تبدأ الحكاية النفسية التي لا يحسن تفسيرها سوى من امتلك مفاتيح العقل البشري. أول حقيقة يجب أن تعرفها: عقلك البشري مبرمج منذ آلاف السنين على استشعار الخطر حتى قبل أن يظهر أمامك. عقلك اللاواعي جزء منه يدعى الجهاز الطرفي أو Limbic System، يعمل كحارس أمن داخلي، يتلقط الإشارات قبل أن تدركها. صوت خطوات بالكاد تسمع، غير بسيط في الضوء، أو حتى نظرة خاطفة من أحدهم، كل هذا يسجل دون وعيك، ثم يترجم إلى إحساس بأن أحدهم يراك، يراقبك، يتتبعك. لكن متى يتحول هذا الإحساس إلى اضطراب؟ عندما يتحول إلى سجن داخلي تعيش فيه وحدك، تشعر أن كل شيء مراقب، تصرفاتك، أفكارك، حتى لحظاتك الصامتة. وهنا نمسك بيدك ونأخذك في رحلة داخلية إلى أعمق نقطة في ذهنك: الطفولة. هل تذكر غرفتك حين كنت صغيرا؟ هل تذكر ظلال الأثاث في الليل؟ الضوء القادم من تحت الباب؟ صوت الريح خلف النافذة؟ في تلك الليالي زرع فيك الخيال أول بذور الشعور بالمراقبة، لكن الخيال لم يكن وحده المسؤول. أحيانا تكون هناك مراقبة فعلية، مراقبة نفسية تمارسها الأسرة دون وعي، حين يطلب منك أن تكون كما يريدون لا كما أنت. وهنا تظهر إحدى أقوى الحقائق النفسية: الشعور بأنك مراقب قد لا يأتي من الخارج،
بل من الداخل، من صوت داخلي صنع على مر سنوات، يقيمك، يحاسبك، يشكك فيك، يسألك باستمرار: هل ما فعلته صحيح؟ هل هذا مقبول؟ ماذا سيظن بي الآخرون؟ توقف هنا وخذ نفسا عميقا، لأننا الآن سندخل أخطر جزء في هذا الموضوع. بعض العقول لا تشعر بالمراقبة من الآخرين فقط، بل من الكون ذاته. نعم، تشعر أن كل شيء حي، أن الجدران ترى، أن الزمن يراقب، أن الأفكار نفسها تفتش. وهذا ليس جنونا كما قد تعتقد، إنه نوع من الحساسية العصبية والروحية العالية يصيب أولئك الذين لا يعرفون كيف يغلقون بوابات الإحساس. وهنا تأتيك الحقيقة المفاجئة: هذا الشعور لا يعني أنك مريض، بل ربما يعني أنك أكثر وعيا مما ينبغي، أنك تلتقط ما لا يلتقطه الآخرون، أنك تفكر فيما يتجاوزه الجميع. لكن وكما أن السيف الحاد يجرح بسهولة، فالعقل الحاد يرهق صاحبه بسهولة. وما الحل؟ أن تفرق بين ما هو داخلك وما هو خارجك، أن تسأل نفسك دوما: هل أشعر بالمراقبة لأن هناك من يراقبني حقا، أم لأنني فقدت الإحساس بالأمان في داخلي؟ وهاك الخلاصة النفسية القوية: حين يفقد الإنسان شعور الأمان الداخلي، يبدأ يبحث عن الخطر الخارجي، حتى لو لم يكن موجودا. عقلك لا يتحمل الفراغ، فإن لم يملأه بالطمأنينة ملأه بالريبة. دعني أزيدك شيئا غريبا جدا ومثيرا للتأمل. في بعض الثقافات القديمة كان يعتقد أن العيون ترى حتى بعد غلقها، وأن الروح ترسل ظلالا تراها الأرواح الأخرى. فهل هذا مجرد خرافة؟ ربما، لكن علم النفس الحديث يعترف بوجود ما يسمى بالإدراك الخفي، وهو شعور غامض يتلقاه العقل من دون أن يعرف مصدره، وكأن شيئا فيك يلتقط إشارات لم يصرح بها أحد ولم تعلنها أي حركة. الآن توقف لحظة واسأل نفسك: هل أشعر أنني مراقب، أم أنني غير مراقب بما يكفي؟ نعم، لا تتفاجأ، أحيانا نشعر بأننا مراقبون، لا لأن هناك من يراقبنا، بل لأننا نشتاق إلى أن يرانا أحد، أن يدرك وجودنا، أن يشعر بنا، فنحول هذا الاشتياق إلى وهم رقابة كي لا نواجه الحقيقة الأشد مرارة، الوحدة. وأخيرا، تذكر هذه الجملة جيدا: ليس كل من يشعر بأنه مراقب مريض نفسي، لكن كل من تجاهل هذا الشعور دون أن يفهمه قد يفقد القدرة على فهم نفسه للأبد. فضلا لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك بالقناة.